اهلا بكم في فيديو جديد من سوبر شو. طبعا كرة القدم زيها زي اي حاجة تانية بتكون مليانة بالغرائب والعجائب، خصوصا في القرن الماضي ما كانش فيه سوشيال ميديا بتسلط الضوء على الحاجات دي. فالنهاردة هنتكلم عن بعض الغرائب والعجائب في كرة القدم، مباريات غريبة، نتائج كبيرة، اقالات مدربين، اساطير خيالية، حاجات بصراحة انا اول ما قريتها اندهشت بشكل كبير جدا بصراحة. فقبل ما نبدأ، لو مش فاعل زر الجرس فعل زر الجرس واشترك في القناة عشان يوصلك حلقاتنا جديدة اول ما نعملها، ويلا بينا نبدأ. Zombie apocalypse. أغرب مباراة في تاريخ كرة القدم. المباراة دي كانت سنة 1945 ما بين فريق أرسنال الإنجليزي وفريق دينامو موسكو الروسي في لندن. الضباب كان شديد جدا في المباراة دي لدرجة وصلت لانعدام الرؤية، فالحكم قرر إن هو ما يلغيش المباراة بسبب المسافة الكبيرة اللي قطعها الفريق الروسي عشان يجي إنجلترا يلعب المباراة. خلال المباراة مدرب دينامو عمل تبديل بخروج أحد اللاعبين ودخول لاعب مكانه، ولكن الغريب كان إن اللاعب اللي تم تبديله ما خرجش من الملعب، واستمر الأمر وتكرر لغاية ما وصل عدد اللاعبين فريق دينامو في الملعب ل 15 لاعب. كمان تم طرد أحد لاعبي الأرسنال في المباراة، ولكن اللاعب ما خرجش من الملعب وكمل المباراة بشكل طبيعي. ولكن الغريب اللي جاي مش اللي فات. الغريب بقى كانت إن حارس الأرسنال اتصاب بسبب عدم وجود تبديلات تاني في فريق الأرسنال. قام احد المشجعين نزل مكان حارس الارسنال، وقف مكانه جون، والحكم ما خدش باله من اي حاجه. المهم المباراه انتهت بنتيجه 4-3 لصالح فريق الدينامو، وتعد المباراه دي هي احد اكبر المهازل في تاريخ كره القدم. تاني حاجه معانا وهي اكبر نتيجه مباراه. المباراه كانت في مدغشقر بين فريق اديما وفريق ستاد اولمبيك دوليرون. المباراه دي انتهت بنتيجه 149-0. 149-0 لصالح فريق اديما. ولكن الغريب ان كل الاهداف دي سجلها لاعبين فريق استاد اولمبيك في نفسهم خلال المباراه. ويعود السبب حسب الجماهير ان اللاعبين سجلوا الاهداف دي في نفسهم كنوع من الاحتجاج او الاعتراض على القرارات غير المنصفه اللي تم اتخاذها ضدهم خلال البطوله. اسرع اقاله مدرب في التاريخ. في 17 مايو 2007 اعلن نادي توركواي يونايتد الانجليزي تعيين مدرب ليروي روسينيول مدرب للفريق، ولكن بعدها ب10 دقائق تم إعلان إقالة المدرب بسبب شراء النادي من قبل مالك جديد في نفس الوقت اللي تم تعيين فيه المدرب. فدي تعتبر أسرع إقالة مدرب في تاريخ كرة القدم. رابع حاجة معانا وهي خروج منتخب دون تلقي ولا هدف في كأس العالم. كلام هنا عن منتخب سويسرا في كأس العالم 2006. منتخب ما استقبلش ولا هدف سواء في دور المجموعات أو في دور ال16 قبل ما يخرج من أوكرانيا بضربات الجزاء بعد انتهاء الوقت الأصلي والإضافي بالتعادل السلبي. فيعتبر منتخب سويسرا المنتخب الوحيد في تاريخ كأس العالم اللي خرج من غير ما يستقبل ولا هدف في البطولة. خامس حاجة معانا وهي خطأ تحكيمي غريب. باختصار شديد بطاقة حمراء. مباراة كانت ما بين تشيلسي وأرسنال في قمة في إنجلترا. أوكسل تشامبرلين شال كورة بإيده من على خط المرمى ففيها كارت أحمر. قام الحكم أندري مارينير بدل ما يطرد تشامبرلين طرد لاعب كيرين جينز بدلا منه. فيعتبر خطأ غريب ومهزلة في تاريخ كرة القدم. سادس واخر حاجه معانا وهي ارون رمزي حاصد الارواح الشرقي. من القصص الغريبه في كره القدم هي قصه ارون رمزي. تعتبر اسطوره خياليه، ففي كل مره ارون رمزي بيسجل هدف مع فريقه بتموت احد الشخصيات المشهوره، سواء يوم في نفس اليوم بيسجل فيه الهدف او بعدها بيومين ثلاثه بتموت احد الشخصيات المشهوره في العالم كله، مش في كره القدم بالتحديد. فعلى سبيل المثال في 1 مايو 2011 أرون رمزي سجل هدف في مرمى مانشستر يونايتد. بعدها بيوم على طول تم قتل أسامة بن لادن. في 2 أكتوبر 2011 نفس السنة سجل أرون رمزي هدف في مرمى توتنهام هوتسبير. بعدها ب3 أيام تم وفاة مؤسس شركة أبل ستيف جوبز بسرطان البنكرياس. بعدها بأسبوعين 19 أكتوبر 2011 سجل هدف في مرمى مارسيليا. بعدها بيوم على طول اليوم الثاني تم قتل الزعيم الليبي معمر القذافي. في 30 نوفمبر 2013 سجل هدف في مرمى فريق كارديف. وفي نفس اليوم على طول بيتوفى الممثل الأمريكي بول ووكر في حادث سيارة. آخر حاجة معانا وهي في يوم 20 أبريل 2014 سجل هدف في مرمى فريق هول سيتي. في نفس اليوم على طول بيتوفى الملاكم الأمريكي روبن كارتر متأثرا بالسرطان. فبصراحة أسطورة غريبة، أسطورة خيالية، هي أرون رمزي منحوس بشكل غير طبيعي. والموضوع انتشر بشكل كبير على السوشيال ميديا في الفترة الأخيرة وبقى أسطورة خيالية ومعروف ما بين الناس في إنجلترا. دي كانت حلقة النهاردة من سوبر جو. حاولنا نعمل حلقة مختلفة فيها بعض الأرقام الغريبة، الأساطير الغريبة في كرة القدم، والمباريات الغريبة زي ما ذكرنا في الفيديو. فلو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب للقناة، وعندك أي رأي اكتب في الكومنتس. كان معاكم يوسف أشرف، إن شاء الله نتابع في الحلقات الجاية. سلام.